رجعت عند هذا الراجل من ذوي الاحتياجات الخاصة وعطيته 1000 درهم حيت بقى فيا بزاف. عرفتوا شكون جا عندي دابا؟ ما غتيقونيش الا قلت لكم شكون جا عندي دابا. Hello my friend، How are you? Good. عقلتوا عليه؟ بالرجوله اللي عقل عليه يبان في الكومنتات. ما غاديش نفكركم ونقول لكم شكون، نتوما غتكونوا عاقلين عليه بالرجوله. فردوا عليا كاملين في الكومنتات شكون هاد السيد هذا. جا عندي حتى المطار باش غادي نمشيو عندك السيد اللي مقطعين ليه رجليه وما كيتمشاش ومسكين عايش غير في الخلا والخفار. غادي نمشي عنده وغادي نعطيه 1000 درهم، غادي نعطيه 1000 درهم لوجه الله. واليوم ان شاء الله غادي نمشي نشوف له كروسه اللي يتمشى بها، اللي يبقى يجلس فيها ويتمشى بها، تسهل عليه المأمورية. Thank you. How are you my friend? I am fine. Good. قال لي بان هاد الطوموبيل كاريها الاخوان وخدام بها inDrive وهو خدام عند مولش. بصح الحرارة اللي كاينه هنا ماشي عادية اخوتي، بالرجل انا تصدمت بهاد الحراره. ها انتم الاخوان، عقلتوا على هاد الساعة هادي؟ راه مازال لابسها لحد الان الساط. ها هي هذه الساعة اللي عطيته، باقي لابسها، باقي قرطه، باقي جديده. Is it good? Very good. Very good. Do you like it? Yeah, very nice. هانتوما الخوت غاديين بالسيارة دابا، غادي نمشيو عند داك السيد نتهلاو فيه مسكين حيت محتاج في سبيل الله. الخوت والله الا عرفتو باقي دايرو في عقلي من ديك المره، قلت والله حتى نرجع عنده، قلت هذه هي الفرصه. فهي عندي هنايا 1000 درهم، غادي نمشيو عنده دابا ونعطيو هاد 1000 درهم في سبيل الله، وغادي نمشي لوسط المدينة وندبر له على كروسه ذوي الاحتياجات الخاصة باش يبقى يتحرك بها، ما يبقاش في ديك الحالة مسكين كيشوف. تخيلوا معايا غير الطحاطحه الاخوان والشموشات، وهاد السيد عايش في هاد الشموشات هنايا في هاد الطريق هادي كيتواجد. Okay let's go. احنا يلا وصلنا عنده دابا الاخوان، غنمشيو نعطيو هاد البركة ونوعدو بانني راني غادي نشري له ديك الدراجة ديال الناس المحتاجين. Hello، how are you? Good. تخيلوا معايا السيد فين عايش الصاد، عندهم هذا المحل صغير كيسترزقوا فيه الله وصافي. شو مسكين اصاحبي فين عايش، هكا كيبقى النهار كامل في الخلا والقفار مريح في هذه الحرارة هذه. Okay. This is for you. Okay. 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 Me, I will buy for you bicycle. Okay. Oh, Okay. okay. රොද පුටුවන්නේ නෑ? ආ ඒක කෑලියක්ද පෙන්නන්න? What she say? Yeah, this bicycle. බැට්ටියෙන් දුවන එකක් ඕනේ අයියේ. This damaged bicycle. Okay, new. Okay. Bye bye. Bye bye. كنا نحاول نشريها له اليوم الاخوان. فهنا فين كيعيشوا الاخوان، شو مسكين. මෙයා බලන්න. الخوت تبان لكم نشريو له بيكالا واش هاد النهار ولا؟ المهم اقترحوا عليا، صراحة انا ما عرف والو، يلاه واصل ما ناعس واصل عيان، فقولوا لي شنو ال plan، شنو ندير مع هاد السيد هذا، اش من بيكالا ناخذ ليه، بيكالا زعما هذيك ديال الناس ذوي الاحتياجات الخاصه. قولوا لي اش بان لكم في ال plan وستناو الجزء الثاني، غادي نشوف كيفاش الجزء الثاني. ضروري خليو لي في الكومنتات بغينا الجزء الثاني، بغينا الجزء الثاني، وغنلوح لكم الجزء الثاني خوت. Bye bye. This rupees, this mother. You. Really? Yeah, really. Mother. Yeah, this yeah, business. This Okay. قال لي من الاحسن ما تعطيش الفلوس حيت الام ديالو كتدي له فلوس كل شيء، يعني بحال هما دايرين هادشي بحال business، فهمتوا ال plan؟ Yeah, business. قال لي من الاحسن شري له بيكالا باش الام ديالو ما تدي له والو، حيت قال لي الناس كيجيو كيعطيوه فلوس، ديك الام ديالو كتدي له فلوس كاملين. المهم الخوت حنا دايرين هادشي في سبيل الله، كلها يدبر محاينو ويدبروا راسهم، حنا داك الشيء عطينا في سبيل الله، ماشي سوقي انا واش تسديلو ولا ما تسديلوش، المهم بيناتهم.